السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سأقوم بشرح درس الجلوسيد الخاص بمادة أو موديول بيوشيمي ستركتورال بالدارجة. أول حاجة عندنا définition ديال les glucides. Les glucides sont des substances naturelles ou synthétiques، يعني هما مواد طبيعية أو مركبة. Certains représentent une source énergétique d'une manière directe, يعني le glucose, ou d'une manière indirecte sous forme de réserve glycogène ou amidon. يعني قالك شي وحدين يعني هاد لي غلوسيد كاين اللي كيقدم لنا واحد لا سورس انرجيتيك دون مانيير بطريقه مباشره بحال الجلوكوز ولا بطريقه غير مباشره سو فورم دو غليكوجين اميدون. الجليكوجين هو لو فورم دو ريزيرف. عندنا لي زوز. في لي زوز ce sont des sucres simples ou monosaccharides، يعني هما دي سكر اللي هما سكر بسيط، يعني ماشي سكر مركب، حيت كاين سكر سامبل وكاين سكر اللي هو كومبلكس. عندنا لي زوز ce sont des sucres simples ولا كنقولوا لهم monosaccharides. عندنا في لا فونكسيون ريدكتريس عندنا فونكسيون aldéhydique وعندنا واحد لا فونكسيون اللي هي سيتونيك. في لا ستركتور دي زوس غادي نقول quelques définitions. عندنا la stéréoisomère possède la même formule brute mais une structure spatiale différente، يعني عندها نفس la formule brute ولكن structure spatiale ديالها مختلفة بالنسبة للستيريو إيزومير. بالنسبة للإنونسيومير les propriétés chimiques et physiques sont pratiquement identiques. قلنا بالنسبة للإنونسيومير les propriétés chimiques et physiques sont pratiquement identiques، يعني جميع الخاصيات الكيميائية والفيزيائية كتكون identique، يعني بحال. ندوزو للديفينيسيون التالي اللي هو épimère كيكون عندنا deux composés qui ne diffèrent que par la configuration d'un seul carbone asymétrique، يعني كيكونوا عندنا deux composés جوج وهاد لي composés بجوج عندهم غير واحد الكربون اسيمتريك اللي مختلف. كنرمزوا لو كربون اسيمتريك هكا، كنديرو كربون وكنديرو الفوق بحال النجمه. Selon Fischer, la représentation linéaire du glucose كتكون هكا CHO على هذا الشكل. في la représentation linéaire de galactose كتكون على هذا الشكل. إلا لاحظتوا ما بين الجلوكوز والجلاكتوز عندنا لو كيديفيريو، يعني عندهم واحد لو كربون اسيمتريك اللي مختلف اللي هو لو كربون نيميرو 4 اللي هو هذا. حيت ملي كنبغيو نحسبوا لي كربون كنبداو من واحد ها الزوج ها الثالث ها الرابع ها الخامس ها السادس، يعني ما بين الجلوكوز والجلاكتوز عندنا واحد لو كربون اسيمتريك اللي هو لو كربون 4، وما بين الجلوكوز والمانوز عندنا كيختلف لو كربون نيميرو 2. هذا عوض ما يجي منا هو جاي منا. هذا هو اللي كنسميو عليه épimère. ها هو الجلوكوز ستركتور لينيير ديالو وعندنا الجلاكتوز. الى لاحظتوا في كاع لي كربون كيف الا لو كربون نيميرو 4 اللي جاي منا، كان في الجلوكوز منا في الجلاكتوز رجع منا، يعني هذا épimère en كربون 4. وبالنسبه للجلوكوز والمانوز عندنا في لو كربون نيميرو 2
في الجلوكوز كان من هاد الجهه، وفي المانوز رجع من هاد الجهه، يعني عندنا ايبيمير اون كربون 4. هنايا عندنا لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك اللي هو الفا دي 20. مثلا في شي اكزامان ولا شي حاجه كيقولوا لكم كالكول ولا كالكولي لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديال الجلوكوز ولا ديال شي حاجه، كتستعملوا هاد القاعده اللي هي لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك كيساوي الفا اللي هي روتاسيون اوبسيرفي en degrés à la température divisé par la longueur en décimètres fois la concentration en grammes par litre. Une fois ملي غادي تحسبوا وتعوضوا كل قيمه في بلاصتها، مثلا الفا تحطوا القيمه ديالها، اللونغور تحطوا القيمه ديالو، الكونسونطراسيون تحطوا الفالور ديالها. اون فوا الى عطاكم بوزيتيف يعني فالور بوزيتيف اون دوغري بيان سور، غادي تقولوا ديكستروجير. وإلا عطاتكم اون فالور نيجاتيف غتقولوا ليفوجير. عندنا سولو هاورد ستركتور سيكليك، عندنا بيران وعندنا فوران. في البيران باغ اكزومبل عندنا الجلوكوز كيكون هكا البيران، والفوران اكزومبل مثلا الفركتوز كيكون على هذا الشكل. يعني نتوما خصكم تعقلوا على كيفاش كيكون الشكل ديال البيران وكيفاش كتكون ستركتور سيكليك نتاع فوران. عندنا هنايا لي بروبريتي شيميك دي زوز. Les os sont des polyhydroxycétones ou de polyhydroxyaldéhydes, de sorte qu'ils donneront en général les réactions caractéristiques des groupements carbonyles réducteurs qui يكون على هذا الشكل et des hydroxyles alcooliques OH. أول propriété liée au groupement carbonyl réducteur. عندنا A oxydation. L'oxydation sur le carbone 1. L'oxydation sur le carbone 1 كتكون spécifique في les aldoses. هنايا عندنا glucose la structure linéaire ديالو العاديه، كيرجع لنا كنرومبلاسيو في لو كربون 1 في بلاصه سي اش او كيولي عندنا سي او او اش. ملي كنشوفوا ملي كيكون عندنا في بلاصه سي اش او سي او او اش كنقولوا في بلاصه دي جلوكوز كنقولوا اسيد دي جلوكونيك، يعني كنزيدو ديك جلوكونيك، يعني في بلاصه الجلوكوز كنقولوا جلوكونيك. Ou sur le carbone 1 et le carbone 6 عندنا في بلاصة CHO و CH2OH كتولي لنا COOH COOH. في بلاصة الجلوكوز غادي تولي سميتها أسيد دي جلوكاريك. قلنا هنايا في لو كربون 1 جلوكونيك، في لو كربون 1 et carbone 6 glucarique. وملي كتكون عندنا في لو كربون 6 يعني كتبقى هي كيكون اختلاف غير هنايا في لو كربون 6 في الجلوكوز كيكون CH2OH كيولي لنا COOH. هنايا كتسمى اسيد دي غلوكورونيك، اسيد غلوكورونيك. إلى هنا سنكون قد انتهينا من هذا الجزء، وفي الفيديو القادم إن شاء الله سأقوم بإكمال الجزء الثاني اللي غادي يكون فيه لا ريدكسيون.